9 مصممين بقاو معنا في العدد الرابع. مرحبا بكم في العدد الجديد Project Runway الجزائر. مستعدين باش ينافسوا ويجريوا نحو القمة. المهمة راهي تزيد وتصعب. مانيش نشوف كاينه créativité ولا. والتركيز يسيطر على l'atelier، ويبقى رأي لجنة التحكيم هو الصح. يلا بسم الله. باش في الأخير نشوفوا الجمال فوق ال runway. Project Runway الجزائر، نهار السبت 29 تاع العشية على شروق.